محمد الله يرحمه كان مهووس بالفن، كان مهووس بخلق شخصيات جديدة، كان دائما يحاول انه يجدد في الاعمال ديالو، كان كيختار الاعمال ديالو، كان كيبغي يختار الاعمال اللي توصل للجمهور بواحد الشكل جيد. فهذا هو محمد. زيادة على هذا انه كان انسانا طيبا، كان القلب الكبير، كان متسامح. محمد الله يرحمه كان ما عمرك ولو انه الواحد يتخاصم معاه ما كياخذش في قلبه. كان هذه كانت ملاحظة ديال الجامع، كان كيلاحظها، يعني تقدر تناقش انت وياه ويقدر يجي هو يتسامح معاك، يجي هو يهضر معاك. هذا هو محمد الشوبي، هذه هي الحقيقة ديالو، القلب الكبير ومحبوب ديال الجميع. فقدناه، نتمنوا ليه الرحمة والمغفرة من رب العالمين. كان كيحب الميدان الفني من قلبه يعني، واسمه محمد الشوبي هو انه كان متوظف وخلى الوظيفة من اجل الفن، من اجل انه يدير الفن، من حبه للمسرح، حبه للسينما، حبه للدراما. اسمه محمد كان انسان طيب محبوب عند الجميع، القلب الكبير ومتسامح. كنطلبوا ليه المغفرة والرحمة من رب العالمين. طبعا اليوم فرقنا الى دار البقاء احد اعمدة الفن المغربي، السي محمد الشوبي الله يرحمه والله يلحقنا ليه مسلمين. كان من المناضلين من اجل تحسين وضعية الفنان المغربي، كان دائما دوك الخرجات ديالو اللي غتبقى لنا دائما نرددها، كان دائما بانه كيبغي يشوف الفنان المغربي الفوق، يعني حالته المادية تكون مزيانه. الى اخر دقيقة وهو مبتسم للحياة، كان عنده امل كبير بانه غادي يزيد معنا شوية، ولكن ربي بغاة في هذه الظروف هذه من بعد هذا المرض الطويل. غادي نقول تعازينا الحارة لعائلته الكبيرة والصغيرة، وانا لله وانا اليه راجعون. الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. اخر لحظات معاه يعني دوزنا جميع واحد البرنامج ديال الطبخ اللي دام تقريبا واحد الشهر، يعني دوزناه كله ابتسامة، كله دي حكايات، كله ذكريات. وضروري كيف قلت، يعني ضروري يعني كيحاول ما امكن بانه يدوز les messages للفنانين، لانه كان اكاديمي، كان خريج ديال les ZADAC، يعني عارف الامور كيف خصها تكون. ربي بغاة في هذا الوقت، ماشي خسارة في سيدي ربي. الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. وطبعا هذه سنة الحياة، on est de passage. طبعا كانت عندنا واحد الشجرة عامرة، ولكن في الايام الاخيرة بدات تتساقط. هذه سنة الحياة، غادي يمشي جيل وغادي يرجع جيل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين.